السلام عليكم azul fellawen. اليوم ندير لكم طاجين زيتون مرقه حمراء، ان شاء الله تعجبكم باللحم. طريقه سهلة وبسيطه، ان شاء الله تعجبكم. كنت تسكن طاجين زيتون مرقه تزكواغ لكن غير تخدم غنكيا، ان شاء الله هاك تعجب. سعر ديال زروديه توك زعما كانت مدور على حسب، يعني تسعة كوخامه شحال العيبه ديال كلان كوخام دماغ زروديه زعما حتى كي تمدور. شطح وكسوم، سعير ثوريق الروند، سعير ثا طوماطيش، سعير ثا ثا الماس، سعير شطح تيسكات وخدم غير تيسكات معنا سيت نفحيد تخدم تيسكات ازر الكوندك لا ساميك تحبي غادي عرضه. شطح الزيت، شطح السمن، الملح تحاول غير حاول خاطر زمورني يتي مليح. نكون ثقريو تحبي غير السركمه تجوق ما نحاولي بردان 3 4 5 بردان. اسكاثر شطح القارص شطح الخل تسلي الغيس ومن بعد ثقرا ثورا كايني غاد تجي تقلا تقلو مليحة كاينه اس تمرق سوا من يركمن. ومن بعد نكمل نفهمكم بالعربية. عندي حبه زروديه مقطعه هكذا دوائر، عندي شوية لحم، فلفل اسود، شوية قرفه، شوية معلقه مغرفه كبيرة تاع طوماطيش مصبره، عندي شوية ثوم، عندي ورقة روند هكذا، شوية سمن وشوية زيت. نخليهم هكذا يتقلاو ومن بعد نمرقوهم في الماء مغلي. انا الزيتون تاعي درتو في الماء سخون، نديرو نبدلو الماء plusieurs fois، 4 3 خطرات ça dépend. من بعد نرميه هنا، بصح ما نديرش الملح دوكا حتى ندير الزيتون، نذوق ومن بعد نشوف. comme رمضان ندير قبل ما قبل كي يأذن انا نشوف كيفاش نذوقو كيفاش نديرو الملح من فوق. دوكا نخليه يتقلى، نزيد له الماء مغلي. انا غليت الماء دوكا، انا غليت الماء. نمرقها بالماء سخون، تمرق سوا من يركمن هاد تجي غتساو. ومن بعد نقول المعدنوس خدم غير ثورة المعدنوس ما نديروش دوكا، نديرو à la fin ومن بعد نشوفو في الطبق تقديم directement. طاجين الزيتون تاعي كيفاش جا، دوك ندير له شوية معدنوس نشوفوه في الطبق تقديم. شوفوا الطبق طاجين الزيتون تاعي مرقه حمراء باللحم، درت له المعدنوس، المرقه تاعو شوفوها خطره كيفاش، شوفوا كيفاش تجي. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. طاجين الزيتون داك لو يوجد خمغاش المعدنوس. لا الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله، وصحة فطوركم.